جاب لك الزوج الفول، بما انه بدا موسم الفول ما لقيتيش واش ديري به كي طيبيه la sauce تاعك تجيك كحلة. donc اليوم جبت لكم هذه الوصفة بجميع اسرار نجاحها، la sauce تاعها تجيكم حميمره الله الله كيما راكم تشوفوا. donc ما تزابيوش la vidéo، تبعوها للاخير. السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وتكونوا كامل في صحة جيدة، في احسن الاحوال، فرحانات مطمئنات. مرحبا بكم حبوبات، فيديو جديد، وهذا الفيديو راح تكون وصفة نتاع فول كما سبق وقلت لكم، مع اسرار النجاح والاسرار اللي تخلي la sauce تاعكم تجيكم حميمه الله الله كيما راكم تشوفوا. بلا ما نطول عليكم الهضرة ياسر، راح ندخلوا مع بعض للمطبخ ونشوفوا طريقته ومراحل تحضير وصفتنا لنهار اليوم. alors حبيباتي، عندي لهنا في la cocotte كنت حطيت شوية نتاع زيت مع شوية نتاع زبدة ولا سمن واش عندك. راح نضيف عليهم لهنا راس كبير نتاع بصل اللي كنت رحيته مع 4 فصوص نتاع توم، نخليهم يتقلاو شوية كيما راكم تشوفوا حتى نشوف البصل تاعي بدا يذبال. من بعديك مباشرة جبت الفول تاعي اللي كنت نقيته، شوفوا هنا البنات، نقيته غسلته شللته très très bien قداه من خطره تحت العين. راح نحطه على هذاك البصل وراح نضيف عليه لهنا كعبة نتاع طماطم تكون مقطعة مربعات صغيرة مع شوية نتاع معدنوس. عندي لهنا زوج فصوص ولا زوج طراف نتاع القارص، وهذا هو البنات السر اللي يخلي la sauce تاعكم تجيكم حميمره وما تجيكمش كحلة. كما تعرفوا la sauce تاع الفول تجي شوية كحلة، فهذاك القارص هو اللي راح يخلي la sauce تاعكم تجيكم حميمره الله الله. قلت لكم ضفت هذيك الحبيبة تاع الطماطم اللي تكون مقطعه مربعات صغيرة، الدبشه، وزدت هذوك زوج طراف نتاع القارص، الفلفل الاحمر البنات الحار. وبالنسبة للتوابل درت ملح، فلفل الكحل، شوية نتاع كزبر، فلفل عكري، ودرت شوية نتاع كركم، وطبعا الكمون. راح نخليهم يتقلاو على نار تكون هادية حتى يتقلى très très bien، وهذا هو السر تاع البنه تاعو. شوفوا هنا البنات كيف ما اتقلى. راح نمرق بالماء اللي يكون سخون، de préférence نتوما ديروه في la cocotte يا البنات، ولا ما عندكمش عادي يعني ديروه في القدرة راح يطيب معاكم. هنا مرقت بالماء الكافي، راح نغلق عليه ونخليه يطيب حوالي كاكا نص ساعة. تفتحوا عليه يا البنات تلقاوه طاب زبدة. فهنا بالنسبة قلت لكم للماء تكون حسب كمية الفول اللي عندكم. انا هنا درت حوالي كاكا كيلو نتاع فول اللي يكون يعني منقي وواجد، يعني وزنته كان كيلو. هنا البنات من بعد ما طاب شوفوا كيف ما قر زيتو، وشوفوا la sauce كيف ما تجيكم حميمره. هنا ما كنتش درت فيه بتاتا الطماطم المصبره، يعني درت فيه غير طماطم تاع الكعب مع الفلفل العكري. وشوفوا الفول تاعي كيف ما طاب الزبدة. انا هنا راح نسقيه ونشوفوه مع بعض. وهاوليكم لهنا حبيباتي، donc تخليو la sauce تاعكم حتى تتلبى تتجمر très très bien. سقيتو زدت له هكا شوية نتاع دبشه من الفوق، des tranches تاع قارص، وهكا الفول تاعنا راه واجد ويجي بزاف بزاف بنين. تغمسوه هكا بكسره سخونة الله الله، واش نقول لكم يا البنات. donc هنا حبوباتي كانت هذه هي وصفتنا نهار اليوم، نتمنى انها كانت خفيفة ظريفة على قلوبكم، نتمنى انها نالت اعجابكم. وإلا عجبتكم حبوباتي ما تنساونيش بهذاك ال j'aime وال commentaire الحلو كيما نتوما. ما بقى لي غير نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، واستنوني في فيديوهات جديدة. سلام.